احنا لما كلمناهم ما قلناش بيه، قلنا كمين. كمين ايه اللي ولعنا قبل الصلاة؟ هي الصلاة اي حتة. احنا الحمد لله انت تطلع عملت كده يا عمال. المشكلة مش في المشكلة في الكابلات اللي ماشية.